السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم في درس جديد. هذا الدرس هذا فهو خاص بالنسبة للتلاميذ والتلميذات ديال السنة الثانية بكالوريا في مادة الفيزياء. فهذا الدرس هذا تتمة للدرس الأول ديال لي زوند ميكانيك بروغريسيف. دونك الدرس ديالنا فهو لي زوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك، يعني الموجات الميكانيكيه المتواليه الدوريه. دونك كما تلاحظوا فان عندنا ثلاثه ديال الدروس في لي زوند. عندنا لي زوند ميكانيك بروغريسيف، وهذا ديال لي زوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك، والدرس الثالث اللي غنديرو ان شاء الله اللي هو لي زوند ليمينوز. دونك هادو كاملين راه درس واحد، يحاولوا ما امكن يفرقوهم ويديروهم ثلاثه ديال الدروس باش يسهل عليكم تراجعوهم وتفهموهم. دونك هذا الدرس هذا ديال لي زوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك غنتعرفوا على اربعه ديال الحوايج. دونك لا بروميير باراغراف اللي هي لا بيريوديسيتي، غنتعرفوا على شنو هو الدور، داكوغ. ثم تعرفوا على لا دوزيام باراغراف اللي هي لو فينومين دو ديفراكسيون اللي هي ظاهره الحيود. ثم تعرفوا على لا فيبراسيون دي بوين، يعني كومون لي بوين فيبر، اسكو اون فاز ولا اون اوبوزيسيون دو فاز. ثم ديرني بارتي اللي هي لو فينومين دو ديسبريسيون اللي هي ظاهره ديال التفتت. دونك كما تلاحظوا هنايا فلي زوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك فهي واحد الظاهره دوريه تعيد نفس الخصائص ديال واحد الموجة بعد مرور نفس المدة الزمنية، اللي هي تتسمى الدور التي. دونك هنا غنتعرفوا على شنو هي لو بيريوديسيتي، وعندنا جوج ديال لي تيب ديال بيريوديسيتي. عندنا بيريوديسيتي طومبوريل، داكوغ، ثم عندنا بيريوديسيتي سباسيال. دونك لو بيريوديسيتي طومبوريل اللي هي الدوريه الزمنيه، دونك تتعلق لنا بالزمان. دونك هنا كما تلاحظوا هنا اون فونكسيون دو تي، داكوغ. دونك اشنو هو لو بيريود؟ لو بيريود هو هاد المسافه اللي اونتر هاد لو بوين وهاد لو بوين اللي تيكونوا سكسيسيف، داكوغ. دونك هذا هو اللي تسمى الدور، داكوغ. دونك هذا هو الدور تي، داكوغ. هذا هو لو بيريود تي، الدور، والوحده ديالو اللي هي سكوند، داكوغ. ولا من هاد لو بوين لهاد لو بوين خاص يكونوا دو بوين سكسيسيف، يعني متتابعين، ولا هذا، داكوغ. دونك هذا تيتسمى الدور، داكوغ، لو بيريود تي، داكوغ. دونك قال لك هنايا الا قال لك كالكولي لو بيريود تي. دونك هنا غرافيكمون، دونك بور كالكولي لو بيريود تي غنمشيو لدو بوين سكسيسيف ديالنا. دونك هاد لو بوين هذا مع هاد لو بوين هذا، داكوغ، تناخدو تنديرو هنا تي ايكال 0.1 اللي هو هذا موان 0 اللي هي لو بوين هادي تعطينا 0.1 سكوند، داكوغ. ولا اونتر هاد لي دو بوين 0.2 موان 0.1 تعطينا 0.1 سكوند، داكوغ. دونك هذا هو البيريود ديالنا، وهذه هي لا بيريوديسيتي طومبوريل، الدوريه الزمنيه. دابا ندوزو لا بيريوديسيتي سباسيال. دونك لا بيريوديسيتي سباسيال فهي تتعلق لينا بالمكان، داكوغ. الا تتعلق لنا بالمكان ما باقيش تنهضروا على تي، ما باقيش تنهضروا على لا بيريود تي، تنهضروا على لا لونغور دوند، على طول الموجه، لوندا، داكوغ. هاد تنرمزوا ليها بهذا الرمز هذا وتتسمى لوندا، هذه هي طول الموجه. دونك طول الموجه بحال لا بيريود. دونك هنايا تنجيو ترسموا لا لونغور دوند ديالنا اونتر هاد لو بوين وهاد لو بوين هادي اللي هي لامدا، ولا اونتر هاد لو بوين هذا وهاد لو بوين هذا، داكوغ. ولا لونغور دوند راه اون فونكسيون دو اكس اللي هي لا ديستانس، داكوغ. هنا سنتيمتر ولا المتر، داكوغ، ça marche. Donc هنا إلا قال لك calculer graphiquement la longueur d'onde. Donc c'est très simple. تنمشيو لا longueur d'onde ديالنا وتناخدو تنديرو لا ديفيرونس ديال لي دو بوين سكسيسيف. دونك عندنا لوندا ايكال تنمشيو لهاد لو بوين هذا اللي هي 0.5 موان 0، داكوغ. شحال تعطينا 0.5 هنايا رايحين بالسنتيمتر، داكوغ. دونك هنا سنتيمتر، ولكن خصنا نحولوها للمتر حيت لوندا اون متر، داكوغ. دونك هنا 0.5 متر تنضربوها في 10 على بويسونس موان 2
وتعطينا المتر. ولا تناخذوا هذا البوان هذا مع هذا البوان هذا، حيت هادي راه لونغور دون لوندا، دونك تعطينا لوندا ايكال 1 موان 0,5 ايكال 0,5 سنتيمتر، وتنحولوا على المتر اللي هي 0,5 10 على بويسونس موان 2 متر. داكوغ، دونك هذه هي لو بيريوديسيتي اللي هي الدوريه، وعندنا الدوريه الزمنيه وعندنا الدوريه المكانيه. دونك حاولوا ما امكن تعقلوا على هاد جوج ديال لي بوين. دونك عندنا هنايا لوندا اللي هي لونغور دوند، لونغور دوند اللي هي طول الموجه، لونيتي ديالها هي المتر، ولا تي اللي هو لو بيريود اللي هو الدور، لونيتي ديالو اللي هو سكوند. داكوغ. الوغ دابا ندوزو لو رولاسيون اونتر تي اي لوندا، يعني نشوفوا شنو هي العلاقه ما بين البيريود ديالنا وما بين لا لونغور دوند. دونك سي تري بيان، نعطيكم واحد لاستيوس بور تروفي لا رولاسيون اونتر لا لونغور دوند اي لو بيريود. دونك اي واحد فيكم تعرف اشنا هي لا رولاسيون دو لا فيتيس ديال السرعه. دونك في ايكال دي سور دلتا تي. داكوغ. دونك هاد لا رولاسيون اونتر تي اي لوندا سي لا ميم شوز بحال هاد لا رولاسيون ديال في ايكال تي على دلتا تي. دونك هنايا تي اللي هي لا ديستانس اون متر، داكوغ، دلتا تي اون سكوند. دونك هادي غنعوضو هاد تي غنعوضوها لا لونغور دوند. علاش؟ لان تا لا لونغور دوند باش بالمتر، وغنعوضو دلتا تي بلو بيريود ديالنا اللي هو تي اللي هو اون سكوند. وحنا خرجنا لا رولاسيون entre la longueur d'onde et la période ديالنا اللي هي V égale lambda على T. Donc عقلوا عليها، c'est très important. D'accord. ثم عندو دابا نشوفوا شنو هي لا فريكونس. عندنا لا فريكونس اللي هو التردد. دونك لا فريكونس تنعرفوه بلا رولاسيون ديال n égale 1 sur t، يعني 1 على الدور. داكوغ. دونك كاين اللي بيقول لي استاذ راه ممكن نديرو هنا اف، كاين اللي بيقول لي راه ممكن نديرو هنا ني. مزيان، راه هادو كاملين تعتبروا سون دي فريكونس، عندنا ان ولا اف ولا ني. دونك هادو كاملين راه سون دي فريكونس. راه ممكن دير ان ايكال 1 سور تي، ممكن دير اف ايكال 1 سور تي، ولا ممكن دير ني ايكال 1 سور تي. دونك هادو كاملين سون دي فريكونس. داكوغ. دونك هنا عندنا غنخدمو بهادي ان ايكال 1 سور تي. عندنا هاد لا رولاسيون ديالنا ديال في ديال لا فيتيس، هادي راه لا فيتيس لوندا على تي. دونك حنا غنعوضو الدور ديالنا. دونك غنجيبو تي هنايا بتولي عندنا تي ايكال 1 سور ان. داكوغ. وغنجيو غنعوضوها في تي. دونك اش بتعطينا لونغور دوند اللي هي لوندا 1 سور ان. داكوغ. دونك هادي غنجيبوها هنا بتولي عندنا لوندا فوا ان. داكوغ. دونك هادي هي لا رولاسيون الاخرى اللي هي في ايكال لوندا فوا ان. هي une autre relation. D'accord. Donc d'abord عندنا جوج ديال لي رولاسيون. عندنا هادي اللي هي في ايكال لوندا على تي، ثم عندنا في ايكال لوندا فوا ان. داكوغ. دونك دابا عندنا في اللي هي لا فيتيس ايكال لوندا على تي ايكال لوندا فوا ان. داكوغ. دونك هادي هي لا رولاسيون ديالنا، حاولوا تحفظوها. داكوغ. دونك هادي هي لا فيتيس ديالنا، هذه هي لا لونغور دوند، لونيتي ديالها لونيتي ديالها هي لو متر. عندنا هذا هو البيريود اللي هو الدور، لونيتي ديالو هو سكوند. وعندنا هذه هي الفريكونس، واليونيتي ديالو هو لو هرتز ولا سكوند موان 1. سي لا ميم شوز،
اما الهرتز اما سكوند موان 1. دونك هذه هي لا ريلاسيون ديالنا. الا عطاوكم في لي دوني لا لونغور دوند مع البيريود تنستعملوا هذه في ايكال لوندا على تي. الا عطاكم في لي دوني لا فريكونس مع لا لونغور دوند تنستعملوا في ايكال لوندا فوا ان. داكوغ دونك هذه هي لا ريلاسيون اونتر لا بيريود اي لا لونغور دوند. دونك عقلوا عليها وحفظوها. داكوغ دابا ندوزو لو فينومين دو ديفراكسيون. دونك اشنا هي فينومين دو ديفراكسيون؟ هي ظاهره ديال الحيود. دونك هنا غنتعرفوا على امتى تيوقع لنا ظاهره الحيود. اشنا هما لي كونديسيون بور افوار لو فينومين دو ديفراكسيون. دونك سي تري سامبل. عندنا جوج ديال لي كا. بروميير كا هو انه تتوقع لنا ظاهره الحيود. لا دوزيام كا ما تتوقعش لنا فيها هاد الفينومين دو ديفراكسيون. دونك كل وحده غنتعرفوا على اشنا هما لي كونديسيون ديالها. داكوغ دونك هنا كما تلاحظوا عندنا لي زوند انسيدون. هادو كاملين هذا هو لو سورس ديالنا تعطينا دي زوند انسيدون. اوند انسيدون. اشنو هما لي زوند انسيدون؟ شنو هما لي زوند انسيدون؟ لي زوند انسيدون هما الموجات اللي تخرج لينا من لو سورس. داكوغ وهادو اللي تيكونوا هنايا هما لي زوند ديفراكسيون. غنتعرفوا عليهم. هادو هنايا هادو هما لي زوند وهذه هي لا لونغور دوند. اونتر هاد لوند هادي وهاد لوند تتسمى لا لونغور دوند. هي لوند راه تعرفنا عليها. داكوغ ثم عندنا هذا هو لوبستاكل، واحد الحاجز. عندنا اوبستاكل هذا هو الحاجز ديالنا. ثم عندنا واحد لوفيرتور. فهاد لوبستاكل هذا عندنا واحد لوفيرتور تتسمى اما لو فونت ولا لوفيرتور. داكوغ وهذه هي لا لارجور ديالها وهذه تنسميوها ا. داكوغ دونك هذه هي لوفيرتور ديالنا. دونك ا. داكوغ اللي هي لا لارجور ديال لوفيرتور دوفيرتور ولا ديال لو فون ولا لو فون. داكوغ دابا امتى تتوقع لينا لو فينومين دو ديفراكسيون؟ دونك تتوقع لينا لو فينومين دو ديفراكسيون الا كانت لا لونغور دوند اللي هي هذه صغر من لارجور ديال لوفيرتور. كما تلاحظوا شوفوا لا لونغور دوند هنا كبيره وهنا لا لارجور ديال لوفيرتور ديالنا صغيره. دونك هنا الا جينا خدينا لا لونغور دوند ايكال 1 سنتيمتر او لارجور ديال لوفيرتور ديالنا 0.5 سنتيمتر. دونك اش تنلاحظوا بان لوندا صغر ام يساوي ا. دونك الا كانت لوندا صغر من او يساوي ا فتتوقع لنا لو فينومين دو ديفراكسيون. اش يوقع لنا هاد لي زوند اللي تيخرجوا من هنايا ما تيكملوش لينا هكا فيرتيكال، تيكملوا لينا اون دومي سيركل. دونك تيكونوا بحال هكا. وهذه هي اللي تتسمى فينومين دو ديفراكسيون. داكوغ والشرط ديالها هو انه خاص تكون لوندا سيبيريور او ايغال ا. داكوغ خاص يكون عندنا هاد لا لونغور هادي كبر من او يساوي هاد ا هادي. داكوغ عاد ديك الساعه تكون عندنا فينومين دو ديفراكسيون. وهاد لي زوند اللي تيخرجوا من هنا تيتسموا لي زوند دو ديفراكتي. داكوغ دونك هذه هي لو فينومين دو ديفراكسيون وهذه هي لا كونديسيون بور افوار لو فينومين دو ديفراكسيون. خاص تكون عندنا لا لونغور دوند سيبيريور ايغال ا. دابا ندوزو للدوزيام كا. شنو هي دوزيام كا؟ هو انه فاش ما تتكونش عندنا ظاهره الحيود. داكوغ دونك هنايا تلاحظوا بان عندنا هذه هي لي زوند انسيدون عندها واحد لا لونغور دوند ديالها. فاش عندنا هذا هو لوبستاكل. داكوغ دونك هذا هو لوبستاكل ديالنا. اش تلاحظوا سي لا لونغور دوند هنايا خدينا هاد ليكزومبل ديال لا لونغور دوند ايكال 1 سنتيمتر. دونك هاد لا لونغور دوند ايكال 1 سنتيمتر و لوفيرتور ديالنا اللي هي ا شحال 2 سنتيمتر. دونك اش تلاحظوا بانه لا لونغور دوند صغر من ا. دونك الا كانت لا لونغور دوند صغر من ا اش تلاحظوا بان هناك لا يوجد ظاهره ديال الحيود.
on ne peut pas avoir le phénomène de diffraction. علاش؟ لأن la condition ديال لوندا supérieur ou égal à A ما تحققاتش لينا في هاد الغراف هذا ولا في هاد الفينومين هادي. دونك اش تلاحظوا بان لي زوند انسيدون تيكملوا لينا لا بروباغاسيون ديالهم على هاد الشكل هذا، تياخذوا نفس الشكل. ولكن ردوا معايا البال، راه تنحترموا هاد لا لونجور هاد، دونك تيخرجوا لينا بنفس لا لونجور ديال لوفيرتور. دونك نفس ما نديروهمش كبار، نفس لا لونجور ديالنا، داكوغ، تيخرج. دونك هنا تنقولوا بانه با دو فينومين دو ديفراكسيون، با دو فينومين دو ديفراكسيون. علاش؟ لان عندنا لا لونغور دوند انفيريور ا لوفيرتور، داكوغ. دونك عندنا طول الموجه اللي هي هادي كي دايره صغر من لوفيرتور ديالنا، داكوغ. دونك هنا تنقولوا بانه ما عندناش ظاهره ديال الحيود. يمكن تكون عندنا ظاهره ديال الحيود الى عندنا لا لونغور دوند اللي هي لوندا سوبيريور ايغال ا. دونك عقلوا عليها مزيان. واحد السؤال تيطرح عليكم في ليزيكزامان ناسيونال في الوطني، هو انه بعض المرات تيقول لكم هنايا اون اون فيتيس ديال هاد لي زوند انسيدون تيساوي تقريبا واحد 2 متر بار سكوند، داكوغ. تيقول لك هنايا اشنو هي لا فيتيس ديال هاد لي زوند ديفراكتي، وشحال من واحد تيتقلب هنا. عقلوا على هادشي اللي نقول لكم مزيان. لا فيتيس ديال هاد لي زوند هادي من بعد لو فينومين دو ديفراكسيون تتبقى هي لا ميم، ما تتشونجاش. سي لا ميم شوز بور لا لونغور دوند، داكوغ. دونك ردوا معايا مزيان البال هنا بان لي زوند كونسيرف دي كاركتيرستيك، يعني الموجات تتحافظ لينا على لي كاركتيرستيك ديالها واخا عندنا فينومين دو ديفراكسيون، داكوغ. تري بيان. دابا ندوزو الفيبراسيون دو بوين. دونك هنا تيكون عندنا لا فيبراسيون دو بوين، يعني تنشوفوا لي بوين واش اون فاز ولا اون اوبوزيسيون دو فاز، داكوغ. دونك هادو هما جوج ديال لي كال اللي خاصكم تعقلوا عليهم. دونك هنايا بعض المرات ما تيعطيوكمش الكراف بحال هكا باش يقول لكم واش هادو اون فاز، واش هاد لي بوين اس اي ا اون فاز او با. نو، تيعطيكم غير لا لونغور دوند لا فالور ديالها، وتعطيكم لا ديستانس اونتر هاد لي بوين هادو اللي قال لكم واش اون فاز ولا ماشي اون فاز، وتيقول لكم واش هادو اون فاز ولا اون اوبوزيسيون دو فاز. دونك بور افوار اسكو سي دو بوين لا سون اون فاز، اش نديرو؟ لا كومباريزون دي بوين اس اي ا. Et pour comparer les points S et A, on utilise cette relation اللي هي سهلة بزاف، اللي هي دي على لوندا. دونك هنا اشنو هي دي هي لا ديستانس اونتر اس اي ا، داكوغ، اونتر هاد لي بوين اللي قالوا لكم واش اون فاز ولا ماشي اون فاز، داكوغ. دونك اش تنديرو؟ تنحسبوا هاد لا ريلاسيون هادي هي دي على لوندا. شحال تساوي دي؟ اشنا هي لا ديستانس اس ا، يعني اونتر هاد اس اي ا سور لوندا، داكوغ. وتنجيو تنعوضو لي فالور ديالنا اس ا اللي هي 4 سنتيمتر على لوندا اللي هي 2 سنتيمتر، وتنجيو تنحسبو تلقاوها 2. دونك هنايا لقينا 2، دونك 2 ابارتيان ا كا. وشحال من واحد بيقول لك استاذ اشنا هي هاد كا هادي؟ هاد كا هادي تنتمي للاعداد الصحيحه الطبيعيه، الان. وهاد الاعداد الصحيحه الطبيعيه تتبدا من 1 2 3 et ainsi de suite. دونك الا لقيتي هنا واحد العدد اللي هو 1 2 3 4 5 6 7 8، يعني هاد كا هادي اللي ابارتيان هاد ان ايطوال، تنقولوا بانه اس اي ا سون اون فاز. شنو هي اون فاز؟ هي انهم تيكونوا اون فاز. دونك الا تلاحظوا هنايا عندنا هاد لي بوين هادي، دونك هادي هي لو بوين ا وهادي هي لو بوين
اس دونك هاد بوان ا و اس سون اون فاز يعني تيكونوا بحال يعني اون فاز داكور دونك ا اي اس سون اون فاز ماشي اون فاز هي ان وحده تكون لتحت وحده تكون لفوق هذيك هي اوبوزيسيون دو فاز دونك هنا الا لقيتي بان هاد كا هادي ابارتين ا ان ايطوال اون دي كو هاد لي بوين اللي عطاونا هادو سون اون فاز داكور دابا ندوزو اون بوزيسيون دونك هنايا قبل ما ندوزو عندنا هاد ا وهاد اس كما تلاحظوا تيكونوا اون فاز داكور تيكونوا متوافقين التوافق في الطور يعني تيكونوا في نفس البلاصه داكور هنا ندوزو اون اوبوزيسيون دو فاز دونك اشنا هي اون اوبوزيسيون دو فاز دونك سي لا ميم شوز تعطيوكم لا لونغور دوند وتعطيوكم لا ديستانس اونتر هاد لي بوين اس اي بي هما راه ما تعطيكمش الغراف هي رسمت لكم انا الغراف باش نبين لكم اشنا هي اوبوزيسيون دو فاز دونك خدينا اس وخدينا بي الا تلاحظوا هنا في الغراف راه باينه بانها راه اون اوبوزيسيون دو فاز مي هما ما تعطيكمش هاد الغراف تعطيكم هاد لي فالور لوندا ايكال 2 سنتيمتر وتعطيكم اس بي ايكال 5 سنتيمتر دونك نتوما اش ديروا تجيو تحسبوا دي سور لوندا دونك دي شنو هي لا ديستانس اونتر اس اي بي اللي هي اس بي sur la longueur d'onde اللي هي لوندا ايكال تنعوضو اس بي ايكال 5 سنتيمتر la longueur d'onde ديالنا ايكال 2 سنتيمتر et on fait le calcul ديالنا تخرج لنا 5 sur 2 اللي هي 2,5 دونك اش تلاحظوا بان 2,5 ما تنتميش لينا لان ايطوال داكوغ علاش تنتمي لينا appartient à 2k plus a 1 sur 2 اشنا هي 2k plus 1 sur 2 يعني un nombre décimal يعني واحد العدد اللي عشري بحال باغ اكزومبل 1,5 2,5 et cetera داكوغ دونك هاد 2k plus 1 sur 2 هذا هو واحد العدد اللي هو عشري دونك الى هنا خرجت لنا 2,5 دونك الى خرجت لكم واحد العدد عشري ديك الساعه تنقولوا بان اس اي بي سون opposés ولا en opposition de phase داكوغ ها هي تلاحظوها في الغراف هنايا عندنا اس الفوق وعندنا بي لتحت الوغ دابا وصلنا لديرني باراغراف اللي هي لو فينومين دو ديسبيرسيون يعني وسط يعني ظاهره التبدد ولا وسط ديال التبدد امتى تتكون عندنا هاد الظاهره سي لا فيتيس دو بروباغاسيون إليي او فريكونسي عندما تتكون عندنا سرعه ديال الانتشار مرتبطه لنا مع التردد ديالنا ديك الساعه تنقولوا بان لو ميليو اي ديسبيرسيف يعني عندنا وسط مبدد داكوغ دونك هذه هي الديرني باراغراف حاولوا ما امكن تراجعوا الدروس ديالكم وتقادوا plusieurs exercices وتنتمنى لكم النجاح والاستمراريه اي بون كوراج وحاولوا تبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم وخليوا لي التعاليق اي لايك داكوغ دونك بون كوراج الله يسلمك